سليم بقى تو في الاخر لو كان انت معناتها وانت باللوداس والدنيا علاش موجود على هامش الساحه الصحفيه؟ ماكش داخل في هاني قلت لك علاش، على خاطر الصحفيين التوانسه سي مالوغو نعاودها باش نقول لك اليوم العالمي نتاع الصحافه مازالوا ما عملوش لا الميا كولبا لا الكومينغ اوت، خدموا الكل ما نحبش جينيراليزي à 80%. À 80%, ils ont tous émargé à la TCE. Il y avait même des pseudonymes. Ils disent c'est Boufé, oui, c'est Boufé Omi, oui, c'est Boufé Waldaya, oui, c'est Boufé Kolza, où ils colportent eux-mêmes. Eux-mêmes, ils colportent ces nouvelles-là. كلهم ils ont émargé à la TCE. ما نمشيش à une corporation اللي ما عملتش الكومينغ اوت تاعهم. تعرف شنو اللي صار لو 14 جانفي؟ تخباو الكل راهو. تخباو الكل، وقت اللي شافوا اللي بتوقف حد وما فما حد شيء، شدوا المنابر من بعد. ولاو زعماء et des démocrates. تعرف شنو اللي صار لو 14 جانفي؟ تخباو الكل راهو. تخباو الكل، وقت اللي شافوا اللي بتوقف حد وما فما حد شيء، شدوا المنابر من بعد. ولاو زعماء et des démocrates. وتوجهاتهم توا فما اللي نعرف اللي ضدها. بيان سور، الكل معروفين نعرفوهم. انا جوري بريفيري كيل فاس لور ميا كولبا ولا يسكتوا. شوفوا لو كومبورتمون ديني مثلا نتاع اسمه نتاع ابو بكر الصغير. هو حر اللي مشى مع بن علي، كان في الراي، كان جوشيست، كان معارض وقت بورقيبه، عمل كذا، من بعد شد ثنيه مع بن علي. Quand la chose a capoté, où Ben Ali est parti, ou كل شيء، عاش من عرف قدره، كرم لحيته بيده، il s'est tiré. Il en a tiré les conséquences. الآخرين ils sont devenus maintenant des héros, معناها qui sont tout le temps dans les tribunes. الآخرين ils sont devenus maintenant des héros, معناها qui sont tout le temps dans les tribunes. شوفونيش أنا في التريبون. ايش رايك في اللي صار برهان بسيزيد اللي اعترف لا اعترف ولا ما اعترفش دو توت فاسون، هذاك اعترف ولا اعترف، الكلام اللي قالوا الشيء اللي عملوا، انا واحد بالناس ما نسامحوش، نمشي لنفسي، اذا كان مشيت على نفسي سي ان كومبورتمون كي ديني، ولا على الاقل استعرف، قول اعمل جواب، اعمل كومينغ اوت بتاعك، قول والله خذيت على خاطر لزموني، ولا خاطر الدوله هكا، ولا خاطر امي مريضه، ولا خاطر كذا، ونطلب منكم السماح، وهو ضميره يمشي على نفسه ولا يعمل حاجه اخرى.